Don't forget to turn on the subtitles so you can watch this video easily. Enjoy watching. السلام عليكم، أهلا ومرحبا يا أصدقاء. بتمنى إنكم بخير وإنتوا عم تشوفوا فيديو اليوم، وإذا ما كنتوا بخير لا تقلقوا فالقادم أجمل. أنا سنة وهذه قناتي قناة لايت سترايك. إذا كنتوا بتتابعوني لأول مرة فأهلا فيكم بعالمي. بهالعالم راح أقدم لكم محتوى عن تعلم اللغات، الجورنال، مراجعات الكتب وغيره كثير. بفيديو اليوم راح أخذكم فيه لأعطيكم بعض المصادر اللي حتساعدكم بتعلم وتطوير اللغة الإسبانية. شو مستنيين؟ يلا نبلش. راح نبدأ بمصادر تطوير مهارة الاستماع، واللي بتعد أهم مهارة من بين كل المهارات، لأنها بتشكل الجزء المهم في عملية تعلم اللغة. وفي أكثر من طريقة لتطوير هي المهارة، إما عن طريق الاستماع للبرامج الصوتية أو ما يعرف بالبودكاست. أول مصدر عنا هو Coffee Break Spanish، وبيقدم لك حلقات باللغة الإسبانية، وأغلب الحلقات بتتحدث عن كيفية التعريف بالنفس والمواضيع التعليمية البسيطة، ومدة الحلقة بتتراوح بين 10 ل 15 دقيقة. ثاني مصدر هو Notes in Spanish، وبيتحدث عن كرة القدم، السفر والرحلات، مقابلة الأشخاص وغيرها من المواضيع، وبتتراوح مدة الحلقات بين 20 ل 30 دقيقة. ثالث مصدر هو قناة Dreaming Spanish، هو عبارة عن شخص بيشرح لك قصة أو مواضيع عامة وبسيطة لكن بدون ترجمة، لكن اللي بيميزه عن غيره هو طريقته بالشرح، والطريقة هي عبارة عن إنه يرسم لك الرسمة ويوضح لك الكلام عن طريق الرسم أو الصور. آخر مصدر للاستماع هو Light Speed Spanish، وبيتحدث عن كيفية نطق الكلمات والمواضيع البسيطة للمبتدئين. تتراوح مدة الحلقة بين 15 ل 20 دقيقة. هلأ خلونا ننتقل لمصادر تطوير مهارة القراءة، واللي هي تعتبر ثاني أهم مهارة من بين المهارات واللي لازم نهتم فيها. أول مصدر عنا لتطوير هاي المهارة هو موقع The Fable Cottage، هو عبارة عن قصص صوتية بيرفع معها القصة مكتوبة وفيديو للقصة، بحيث إنك فينك تتفرج على القصة كفيلم كرتون أو إنك تسمع القصة وتقرأها بنفس الوقت. بتتراوح مدتها ما بين 5 ل 10 دقايق. ثاني مصدر هو بيلينجوب، هو عبارة عن تطبيق للقصص الصوتية وبيرفق معها القصة مكتوبة أيضا، بتتراوح مدتها ما يقارب الربع ساعة. آخر مصدر هو سنابي سبانيش، هو أيضا عبارة عن قصص صوتية قصيرة بيرفق معها القصة مكتوبة. هلأ خلونا ننتقل لمصادر تطوير مهارتي المحادثة والكتابة. أول شي بالنسبة لمهارة المحادثة، فأفضل طريقة لتطويرها هي المحادثة الذاتية، وهي بإنك تحكي مع نفسك عن أي موضوع، عن أي شي بيخطر عبالك، وأبدا ما غلط، بالعكس كتير رح يساعدك بالتقدم والتطور. وخلي ببالك إنك فينك تغلط قد ما بدك، مو لازم كل غلط تصلحه أو حدا يصلح لك إياه. مجرد 5 دقائق يوميا كفيلة بإنها توديك لمرحلة عالية في اللغة. أما بالنسبة لمهارة الكتابة، فأفضل طريقة لتطويرها هي الكتابة الحرة، وهي إنك تخصص 5 دقائق يوميا وتكتب عن أي موضوع بيخطر عبالك، حتى لو إنك تكتب عن يومك أو أي حدث صار معك خلال اليوم. هالشي كتير مفيد ورح ياخدك لمرحلة عالية. لا تخاف إنك تغلط، فهذا شي عادي، والإنسان الناجح بيتعلم من أخطائه. مو لازم تصلح كل كلمة بتغلط فيها، ولا أي حدا يدقق لك ويصلح لك كتابتك. هلأ رح أعطيك بعض التطبيقات اللي حتساعدك كمان لتطور مهارة المحادثة والكتابة. أول تطبيق هو هلو توك، وبهالتطبيق فينك تتعرف على أشخاص جدد من مختلف دول العالم، وغالبا بيكونوا عم يتعلموا مثلك أو إنهم متحدثين أصليين للغة، وبإمكانك تختار الشخص اللي بيناسبك سواء من ناحية العمر أو الهوايات وغيره. والناس فيه جدا ودودين وبحبوا يساعدوا الغير. ثاني تطبيق هو تطبيق لينكبي، وفيه بإمكانك الدخول لمجموعات أو غرف صوتية مع مجموعة أشخاص عشوائيين وتطوروا لغتكم مع بعض من خلال المحادثة.
هلأ رح ننتقل لأعطيكم بعض الدورات اللي بإمكانكم الاستفادة منها في تطوير اللغة الإسبانية. أول شي عنا هي الدورات المقدمة من دار الشاب. هي دورات مدفوعة لكن أسعارها معقولة نوعا ما، وكل بداية شهر بيبدأ التسجيل فيها. ثاني شي عندكم الدورات المقدمة من IBYB، وهي دورات مجانية بإمكانك تتابعهم لتعرف مواعيد التسجيل، ولتعرف عنهم أكتر روح شوف الفيديو اللي حكيت فيه عنهم. ثالث شي عنا هي الدورات المقدمة من Spanish for Arabs، بيقدموا لك دروس مجانية في اللغة، بيعطوك أهم القواعد وأهم الكلمات والضمائر الأساسية، وأيضا بيقدموا لك دورات مدفوعة لكن بأسعار معقولة. فينك تطلع على موقعهم لتعرف مواعيد التسجيل ولتعرف عنهم أكتر. آخر شي عنا هو تطبيق آيتوكي، بيقدم لك دروس مدفوعة مع معلمين من مختلف دول العالم. بإمكانك اختيار أنسب معلم لإلك وتختار نوع الحصة، عندك حصة تجريبية، حصة محادثة، قواعد وغيره، وفينك تختار السعر اللي بيناسبك، وأسعار الحصص فيه معقولة جدا. نصيحة لإلكم لما تبدأوا تتعلموا اللغة لا تخلوا عندكم مصادر كتير للتعلم، لأنه هالشي رح يشتتكم ويضيعكم، وإنما خلوا عندكم مصدر واحد لكل مهارة. وطبعا عشان تكتشفوا المصدر المناسب لإلكم بإمكانكم تجربوا المصادر كلها لحتى تلاقوا المناسب. بهيك بنكون وصلنا لنهاية الفيديو. بتمنى إنه عجبكم وإنكم استفدتوا منه. رح أحط لكم روابط المواقع بصندوق الوصف. اكتبولي في التعليقات مصادر تانية انتو بتستعملوها لتعلم اللغة الإسبانية. لا تنسوا تشتركوا بالقناة إذا ما كنتوا مشتركين، فعلوا زر التنبيهات ليوصلكم كل جديد، وشاركوا القناة مع كل اللي بتحبوهن. وإلى لقاء آخر في فيديو جديد. دمتم في حفظ الله ورعايته.